اليوم وصفتنا مستوحاة من مطعم نابلس هي عبارة عن صدور وكتة دجاج بصلصة الفريفري مع رز أصفر ويلا <applause> بنبدأ أول شي في الرز نحط في المقلاة زيت زيتون وبصل ونحركه نحط الملح مع البصل وبعد ما يتلون البصل شوية نضيف الفلفل البارد ونحركه بعد ما يتلون شوية بنضيف الرز المغسول وبنحركه نضيف مكعب الماجي او الفيجتبل ستوك ونضيف بودرة كركم ونخلطها زين مع الرز نخلط الرز زين ونتأكد ان المكعب مال المرق اختلاط عدل والكركم اختلاط عدل مع الرز الي ما يتلون يصير اصفر نضيف صلصة الفري بري ونخلطها زين ويا الرز نحط الماء لين ما بس يتغطى الرز نضيف فلفل وشوية ملح بعد للرز ونخلطها وننتظر ان الرز يمتص الماء فنغطي المقلاه بعد ما انتهى نضيف ملح بعد زيادة نعدل الطعم ونضيف زيادة من البريبري صوص ونخلط الرز عدل في المقلاة الثانية بنحط زيت زيتون وزبدة ونذوب الزبدة ونضيف صدور الدجاج عشان نحمرها نحط عليهم فلفل وملح ونقلب الدجاج نتأكد انه يتحمر من الجهتين بعدها نضيف صلصة الكاري كاري ونوزعها ونحركهم عدل عشان تتوزع الصلصة عليهم كلهم نخليهم على نار هادية إلى ما يجهز الديال ونحطه على جنب في نفس المقلة اللي حمرنا فيها الدجاج بنضيف كبدة الدجاج وزبدة ونخليهم إلى ما يستوون طبعا نحركهم ونضيف صلصة البريبري ونحرك صوصة البري بري مع الدجاج كبدة الدجاج إلين ما يتوزع عليهم كلهم ويضل الطبخ من كل الجهات وبعدين نضيف كريمة الطبخ ونحرك وهذه هي آخر خطوة يكون خلص عندكم الطبق كبدة الدجاج مع صوصة البري بري صدور دجاج مع الرز الأصفر اللي مع الفلفل البارد وهني وعافية المكونات اللي نحنا استخدمناها في هاي الطبخة اليوم هي الفلفل البارد الملون مقطع صغير مكعبات واستخدمنا صلصة البريبري مالت ماركة اكسلنس اللي تشوفونها على اليسار او تقدرون تستخدمون البريبري صوص اللي هو ماركة ناندوز بتلاقون الصلصات الثنينة في معظم الجمعيات الحين واستخدمنا بصل ابيض ومكعب المرق مال الخضرة. بدل مرق الدجاج واستخدمنا الرز الامريكي من ماركة انكل بنز بس يكون مغسول نتمنى ان يكون عجبكم الفيديو واذا عجبكم سولنا لايك وسبسكرايب سبسكرايب وشكرا لمتابعتكم